كاظم، ميماتي ما لازم يموت. إذا احتاج الأمر أنت موت، عبد الحي بيموت، أنا بموت، بس ميماتي ما لازم يموت. أنت بتأمر معلم. عبد الحي، من وين رح نفوت؟ معلم، خلينا نتصل برئيس الحكومة، هيك ما بصير. إذا بيجي تليفون لهون بيكون ما في داعي نخاطر. معلم، معلم. شو عم بيصير هون؟ سيدي، تعرضنا لهجوم. عبد الحي، عطل علبة الهدف. بسرعة خذوا صغير على مطرح آمن. حاضر. اخواتي. نزل سلاحك. إذا بدكم الولد يعيش نزلوا سلاحكم. عبد الحي، نزل سلاحك. عبد الحي، طلعوا الولد لبرا. وين معلمك ولا؟ مو هون، راح. احكي، وين معلمك؟ هاي أرض دولة أجنبية وعم ترتكبوا جريمة حرب. ما حدا قدكن بيرتكب جرائم حرب. أنا ماني المعلم هون، أنا بنفذ الأوامر وبس.